Bien, je devais nous la troisième partie, vers une proposition. Linéarité. Linéarité, c'est une fonction linéarité. يعني donc في l'espace vectoriel غنشوفوا في fonction linéaire de E dans F. Donc, quel que soit U phi de lambda x égale lambda fois phi de x. نفس القضية مع هذه. دونك في هذه اللحظة عندنا هي الانتيغرال، وبصفة عامة عندنا في دو الصوم ديال لامدا اي اكس اي من اي ايكال ان جوسكا ان ايكال هي الصوم ديال لامدا اي ديال اف دو اكس اي ايكال ان جوسكا ان بصفة عامة. دونك هذا غير تذكير وصافي باش تعرفوا، يعني باش تعقلوا تربطوا الأحداث. دونك باش منعطلوش نقراو البروبوزيسيون. سوا اف et g deux fonctions continues sur AB over en B, soit alpha, bêta appartiennent à R, alpha ou bêta scalaire, si l'intégrale généralisée, l'intégrale AB de t dt et l'intégrale AB g de t dt convergente, alors l'intégrale AB alpha f de t plus bêta g de t d de t est aussi convergente. Et on a l'intégrale alpha f de t plus bêta g de t d de t égale à alpha fois l'intégrale AB f de t d de t plus bêta fois l'intégrale AB g de t d de t. Bien. كيف ما شفنا في الانتيغرال دو ريمن كنشوفو في الانتيغرال جينيراليزي، يعني داكشي كيبقى غير كيتعاود. دونك نفس القضيه غنشوفو مع positivité de l'intégrale, soit f et g, les deux sont continus sur AB, et l'intégrale de f et g convergente, alors l'intégrale x, quel que soit x appartiennent à AB, over en B, f de x inférieur ou égal à g de x, implique l'intégrale AB f de t dt inférieur ou égal à l'intégrale AB g de t dt. Et quel que soit x appartient à B, f de x supérieur ou égal à 0 implique l'intégrale AB f de t dt supérieur à 0. هنا ما قلت لكم بأن الريسيبروك est fausse. يعني هنا عندك alors فين alors هاي فاش كنقول لك alors يعني implique. Si et seulement si يعني équivalence équivaut. هنا عندنا alors donc باش تقول لي بأن هذه convergente alors l'intégrale a b g de t et l'intégrale f de t convergente fausse خطأ. بيان واش فهمتوا كيفاش؟ دونك هنا كنقول لكم alors يعني هذا الجوج يكونوا convergente كي implique ان هذه يكون convergente. مي هذه convergente ما كي امبليكس ان هاد الجوج كيكونوا convergente. سي فوس. دونك il existe. انا قلبت على شي داله ولكن ما قدرتش نلقاها. دونك انا بس يعني غير باش تكون في راسكم. دونك alors implique. ما عندكمش الحق تقولوا بان هذه convergente دونك هاد الجوج convergente. سي فوس. دونك كيف ما قلت لكم هنا بوزيتيف يعني positivité de l'intégrale يعني fonction inférieure ou égale à fonction, l'intégrale inférieure à l'intégrale de f inférieure à l'intégrale de g. نفس القضية f positif, l'intégrale est positive. نعطيهم exemple مثلا في positivité مثلا fonction positive مثلا l'exponentielle x positive l'exponentielle x positive quel que soit x appartient غنديرو حنا موال انفيني زيرو هو على ار ولكن حنا غنديرو غير موال انفيني زيرو ياك. دونك غادي نحسبو لانتيغرال. دونك لانتيغرال موال انفيني زيرو ديال اكسبونسيال اكس دو اكس ايكال ليميت دو تي تنفير لوغس تي تنفير موال انفيني ديال لانتيغرال تي زيرو اكسبونسيال اكس دو اكس égale limite t tend vers moins l'infini l'exponentielle
ديال الاسيه ديالها بريميتيف ديال ليكسبونسيال اكس هو ليكسبونسيال اكس، دونك ليكسبونسيال ديال 0 هي 1 موان ليكسبونسيال ديال تي ايكال موان لانفيني. دونك هنا 0 ليكسبونسيال ديال موان لانفيني ايكال 0، دونك 1 موان 0 هي 1، دونك 1 بوزيتيف. بيان كنتمنى تكونوا فهمتوا شويه ناتور دو لانتيغرال جينيراليزي باش ندوزو دوزيام بارتي في الكور. بيان دابا غندوزو لدوزيام بارتي اللي هي لانتيغراسيون بار بارتي شونجمون دو فاريابل، نفس الاشياء اللي درناها في لانتيغرال دو ريمن غنديروها في لانتيغرال جينيرالي. يعني شنو غادي تفرق، شنو غادي يكون الفرق؟ غادي يكون الفرق في يعني في الشروط، يعني الشروط غادي يتبدلوا. نبداو بلانتيغراسيون بار بارتي كيقول لك سوا اي في دو ابليكاسيون دو كلاس تي 1. شنو كنقصد بكلاس تي 1؟ يعني اي في ان فوا ديريفابل، الديريفابل اي بريم اي في بريم كونتيني، رد البال، و اي في كونتيني يعني راه فيها 3، دونك خص تكون اي في كونتيني و اي في ديريفابل ان فوا، و ديريفابل ان فوا يكون كونتيني. علاش؟ حيت غادي يكون لانتيغراسيون، دونك لانتيغرال يعني البريميتيف ديال اف بريم و في بريم، يعني خص يكونوا عندنا في بريم اي بريم كونتيني، يعني كيقول سي ا sur AB ouverte. Bien. Deuxième cas, F, application, définie par AB dans R, avec F de T égale à E de T fois V de T. Et l'intégrale de F convergente. غادي يكون l'intégrale convergente. Bien. هذا الشرط الثاني. الشرط الثالث قال لك si l'intégrale AB E de T V prime de T ou comme je vois le mot. L'intégrale AB E prime de T V de T T de T est convergente, on a. علاش درت او؟ حيت الا كانت هذه كونفيرجونت هذه كونفيرجونت هذه كونفيرجونت، الا كانت هذه كونفيرجونت وهذه كونفيرجونت هذه خصها تكون كونفيرجونت. فهمتوا علاش درت او؟ او يعني وحده فيهم كونفيرجونت و اف تكون كونفيرجونت. بيان غادي نشوفوا سي الكتابه ديال هاد اف. Si f fonction définie sur AB ouverte et admettons limite finie يعني نهاية منتهية، ليميت فيني، اون ا بليس يعني على يمين ا، droite دو ا، اي بيمون et en bémol, en A plus et en bémol à l'heure. Notons que nous avons donc l'intégrale ou la f de t crochet à b égale limite comme t tend vers b moins f de t moins limite quand t tend vers a plus ياك ديال f de t t de t اولا f de t. كنتمنى تكون واضح. يعني هذا رمز امتى الا كانت الفونكسيون معرفه ب a b ouverte admettons limite finie en a plus et en b moins يعني على يمين a وعلى يسار b. alors notons يعني رمز بأن f de t crochet à b هو égal limite de t tend vers b moins de f de t. عندك تقلبوها له
بحال كيف ما كدير اف دو بي موان اف دو ا نفس القضيه. حيت هنا دابا بي ما معرفاش عندك في ا و بي، هذيك الساعه كدير ليميت. فهمتوا كيفاش؟ دونك علاش كدير هنا ليميت؟ حيت ما معرفاش في ا بي. ليميت ديال اف دو تي طونفير بي موان ليميت دو تي طونفير ا بليس ديال اف دو تي. بيان. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا لانتيغراسيون باغ بارتي. نعطيو اكزومبل باش تفهموا معايا مزيان. اكزومبل مثلا نعطي شي فونكسيون. مثلا نعطي l'intégral de ln au carré de t dt. ياك ندير وقيله من 0 ل 1. لما خرجت من 0 ل 1 غنبدل لي بوغل. بيان. دونك هنا غنجيو نفترضوا اي شنو غنعطيوها و في بريم شنو غنعطيوها، بحال داكشي اللي كنا كنديرو في الاول. اي غنعطيها هي الان او كاري دو تي. في بريم غنعطيها امبليك اي بريم ايغال 2 fois ln t prime هي 1 sur t fois ln de 2 moins 1 هي 1. عندنا عقلوا على مزيان f à la puissance n prime égale n fois f prime fois f de n moins 1. Bien, v égale t. دونك شنو غنجيو نعوضو. دونك لانتيغرال دو 0 1 حيت هنا ما غادي يكون صعيب علينا باش نجبدو بريميتيف ديال ln او كاري، داكشي اللي غنستعانو بها. دونك 0 1 ديال ln au carré de t dt égale primitive مع primitive يعني t ln au carré de t 0 1 moins هادي في هادي. دونك غتمشي ب t مع t غتبقى ليا 2 ln de t dt 0 ل 1. هادي غندير لانتيغراسيون باغ بارتي اخرى. هي راه كنا درت وقيلا فشي اكزومبل في غيمان، ولكن غادي نعاود نديرها لكم. دونك الان غنعاود ثاني غنفترض ان نديرها لكم هنا الان ديال لانتيغرال ياك ديال الان غنجبدها البريميتيف. دابا بغيتها البريميتيف انا هادي. فهمتوا كيفاش؟ دونك انا بغيتها البريميتيف. دونك غنجبد البريميتيف بصفه عامه اون دي تي دي تي ياك. غنفترض بان هادي هي اي في بريم هي 1 دونك ايغال ln هي تي ln دو تي موان بريم فوا تي دونك هي 1 ln بريم هي 1 sur تي فوا تي غتبقى ليا 1. دونك هنا ما عندناش لي بورني هي تي ln دو تي موان تي حيت البريميتيف ديال 1 هي تي. دونك هادي هي البريميتيف. دونك غادي نجي نعوض هنا هي تي ln au carré de t من 0 ل 1 موان تي ln de t moins t. Bien. دونك هادي شنو كتساوي؟ هنا الزيرو ما كتقبلش ماشي مشكل. دونك ln au carré de 1 égale 0. دونك هادشي مشى غتبقى ليا ln موان ليميت هادشي كنديرو نيشان شويه عليكم. قلت مشى حيت هنا ln ديال هي 0 غتبقى ليا موان 0 ln دو 0. ln دو 0 ما معرفاش بالزيرو. دونك شنو خصني ندير؟ ليميت ديال اش ديال تي ln دو تي
ديال اش تي طون فيغ زيرو زيرو بليس ولا زيرو موان زيرو بليس موان كذلك غتمشي ليا هنا ln دو ان ايكال زيرو دونك مشى هذا غتبقى ليا موان خلي هاد الموان بحال هكا باش نبدا غتبقى ليا موان زاف عاوتاني موان زيرو دونك زيرو غيمشي هادي غتبقى ليا موان ليميت ديال تي طون فيغ زيرو بليس ديال تي ln دو تي و تي ln دو تي شحال كتساوي زيرو ديال ln دو تي ايكال زيرو ليميت ديال زيرو بليس تي دائما الحدوديه كتغلب الالان بولينوم كتغلب الالان بولينوم على بويسونس اي دوغري كتغلب الالان ليكسبونسيال كيغلب البولينوم متفقين يعني هنا شكون اللي غيغلب تي ولا الالان غتغلب تي بيان علاش كنقولوا حيت تري رابيد فاش كتقول بيستان فين دونك غتولي هنا زيرو موان غتولي هنا موان هنا كانت موان زياك حيت هنا كاينه واحد الموان مع هاد الموان غتولي بليس ان موان زيرو عاوتاني بليس زيرو ايكال ان دونك الان او كاري كونفيرجونت دونك هادي كونفيرجونت دونك هاد لانتيغرال ديال الان او كاري كونفيرجونت يعني كنتمنى تكونوا فهمتوا شويه لانتيغراسيون باغ بارتي باش ندوزو شونجمون دو فاريابل